حدا هون، فيش كلب هون. ما في، هذا اللي واقف حد العضاضة. ايه هذا هو. هاي البناية اللي استحلوها كلها. استحلوها، طالعوا اصحابها منا كل هاي البناية. ليه؟ استنى ليطلعوا على البرندة كلهم، في أكثر من 15 واحد صوروا. شايف؟ هي واحد تاني منه لسه قلب الشقات كله مليان. بعرف. هاي طالعوا اصحابها منها مشان شو؟ الله يوفقكم، هيك استحلال البلد. ها هذا هو النظام اللي عم يوعدوا فيه، استحلوا البلاد، بحطوا القناصات وبحطوا.